السلام عليكم اخواني. هذه المنطقة حق الطيور عندي، شايفين؟ فيكون في حب مكبكب هنا، يكون في الارض زي الان، زي ما باين عندكم كنسته الان. المهم كنت اغسل، وفين انزل الحب كله، المويه والحب كله هنا في البلاعة هذه البلاعة، شايفين؟ ويومين ثلاثة فكان ينبت عندي هنا في الأطراف دي، ينبت الحب هذا كذا ينبت. والبلاعات والمجاري حق البلاعات الله يكرمكم عارفين وضعها عنده، الفيران يعني تكون دائما في المجاري. ويجيك الفار يا أستاذ، صار إيش ياخذ من الجذور اللي مجمعة هنا. أول شيء إيش عمل؟ صار يعني يسحب زي كده. شوف حاول الآن كمان، لا إله إلا الله، شوف كبر الفتحة هذه، يعني الرجال شاد حيله. فالمهم صار يخرج دي والشبك هذا، وصار يطلع برا عندي هنا يجمع قوته وكل شيء، عرفت يا اخوان؟ فالغلطة اللي أنا ارتكبتها لا حد يسوي زيها، عشان لا اللهم صل على محمد عشان لا يخش في مشكلة زي، عارفين طبعا إذا الفار دخل عند الطيور فالله يخلف عليك يا صاحبي. فبعد كده إيش سويت أنا دحين؟ ما عاد صرت أي حب باقي لو بحبة واحدة أشيلها، بعد كده أغسل الأرضية وأرجع الشبك ده محله، وأقفل عليه كده وكده. وسلامتكم، إن شاء الله تكون وصلتكم المعلومة بالشكل الصحيح. ويا جماعة لا تنسونا باللايك، ترى مهم لنا اللايك. بس سلامتكم.